السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 38 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سوف نبدأ بدراسة الكود، وسنبدأ بكود شاشة لوجن. فهيا بنا. عند تشغيل البرنامج والذي يسمى bdc-inv.xlsm، والبرنامج يمكنك أن تقوم بعمل داونلود له، فعند تشغيل ملف الإكسل سيظهر شاشة اللوجن. هذه هي شاشة البداية، وسنجد أن هذه الشاشة تتميز بالآتي: عند الضغط على الكومبو بوكس سنجد أن هناك أسماء، تكست بوكس، كلين، وهنا زر لتغيير الباسورد، وزر للدخول على الابليكيشن، وزر للخروج من الابليكيشن. لنقوم باختيار الادمن على سبيل المثال، والباسورد 1 2 3، ثم لوجن. انتقلنا الى شاشة اللوجن، وسأقوم بالضغط على اللوج شيت لإظهار اللوج شيت لفتح شاشة البرمجة Development وفيجوال بيزك، ثم سنقوم بشرح الكود. ابتداء قبل أن نبدأ بشاشة اللوجن، عند الضغط على الملف فإن ملف الإكسل تم إخفاؤه ثم ظهور شاشة اللوجن فقط. كيف تم ذلك؟ لكي نقوم بعمل ذلك لابد أن يكون في this workbook. عند this workbook بالدبل كليك هنا private sub work open، أي عندما يفتح الملف، عندما نفتح برنامج الإكسل أو فايل الإكسل، ماذا سيفعل؟ application.visible تساوي false. false هنا سوف يقوم بإخفاء شاشات الإكسل، سوف يقوم بإخفاء الشتات، وسوف يقوم بإخفاء البرنامج تماما. إذن false تخفي وtrue تظهر. active window.display workbook tabs تساوي true. في هذه الحالة جميع التابس هذه أنا تركتها مفتوحة. إذا وضعنا false فإنني أستطيع أن أخفي جميع التابس في حالة إظهار الشيتس الخاصة بالبرنامج. ثم login.show. login اللي هي شاشة لوجن، اللي هي هذه الشاشة التي سوف نتحدث عنها. وبالتالي هذه الخطوات الأساسية التي تمت عند البداية، عند بداية فتح البرنامج. عند بداية فتح البرنامج تم إخفاء جميع محتويات الإكسل وعدم القدرة على الوصول إليها، وفتح شاشة اللوجن. لنقوم بفتح شاشة اللوجن لنرى كيف تم برمجة هذه الشاشة. وقبل الحديث عن هذه الشاشة سوف أتحدث عن الموديول مين. عندي موديول واحد مين، وفي هذا الموديول تم كتابة بعض المتغيرات وبعض البروسيديورز أو الإجراءات. فكتابة البروسيديورز والمتغيرات في هذه الشاشة، شاشة المين تحت الموديولز، معناه أن أنا أستطيع أن أستخدم هذه الإجراءات من أي مكان داخل البرنامج وفي أي وقت، وكذلك بالنسبة للمتغيرات. لنلقي نظرة سريعة على هذه الأوامر أو البروسيديورز، نجد أنني عندي public sub brew، ده sub routine. sub routine ماذا يقوم به؟ sheet 1 dot protect ash مبني على تنصيص true true. sheet 1 protect هو بيحمي sheet 1. ما هو sheet 1؟ sheet 1 إذا نظرنا هنا، sheet 1 هو sheet الداتا. sheet الداتا هو sheet مخفي ومحمي، نقوم فيه بإدخال البيانات الأساسية التي سوف نستخدمها في البرنامج، وهذا الشيت دائما ما يكون هايد مخفي، لا يستطيع المستخدم أن يراه، وفي نفس الوقت كما قلت فهو محمي. فللتعامل مع هذا الشيت بإدخال باقي بيانات فيه أو التعديل فيه لابد من فك الحماية. فالبروسيديور برو لعمل حماية، والباسورد A كابيتال SH، والبروسيديور unbrew هو الفك الحماية، فأصبح sheet 1 دوت unprotect ثم الباسورد. يبقى عندي two procedures، واحد لبروتكت ليحمي ليضع حماية على هذا الشيت،
والآخر لفك الحماية على هذا الشيت. ثم عندي سبيدو إن وسبيدو أوت. سبيدو إن وسبيدو أوت هما سب روتينز، تو سب روتينز، الهدف منهم تسريع عملية الإجراء وإعادة الإجراء بالوضع الطبيعي. وبيتم استخدام السبيدو إن ثم السبيدو أوت عندما أحب أن أقوم بإجراء مثل بحث أو هكذا، فبدلا من أن يأخذ وقت معين أريد أن يقوم بتنفيذ نفس الإجراء في وقت سريع جدا، فأقوم بإغلاق بعض المؤشرات أو بعض العمليات التي يقوم البرنامج بتنفيذها، زي مثلا display alert تساوي false، فأي تنبيه يتم إيقافه. سكرين ابديتنج لا يقوم بعمل ابديت للشاشة في كل حدث يقوم به، وبالتالي أوقف هذا الأمر. الكالكوليشن لا يقوم بعمل إجراءات أوتوماتيكية ولكن تكون مانوال. في هذه الحالة إذا أنا قمت بتنفيذ شيء معين مع إغلاق هذه المؤشرات، فبالتالي أقوم بتسريع عمل البرنامج، ثم بعد أن أنتهي أقوم بإرجاعها مرة أخرى لوضعها الطبيعي بعمل true ثم x calculation automatic. go to mean sub routine، ما يقوم به هذا السب روتين هو أن يقوم بالابليكيشن visible تساوي false إذا كانت أي شاشات مفتوحة. على سبيل المثال المستخدم ذهب إلى الشيتس وفتحها فيتم إغلاقه، يتم إغلاق ملف الإكسل تماما، ليس إغلاقه، إخفاؤه وعدم إظهاره، ثم إظهار شاشة الستارت. شاشة الستارت هذه هي الشاشة، يبقى هذا إجراء يقوم بإظهار هذه الشاشة بعد أن يغلق أو يخفي جميع محتويات الإكسل، ولا يصبح شيء ظاهر إلا هذه الشاشة. Go to report هو إجراء يسمح لنا بالوصول لشيت 4. Activate شيت 4، نرى شيت 4 هو الدي بي وهو هنا الداشبورد. إذن هذا الإجراء يذهب بنا مباشرة إلى شاشة الداشبورد أو الريبورتس. عندي إجراء آخر اللي هو go to invoice. application.visible يساوي false، يغلق أيضا جميع الشاشات اللي موجودة أو يخفيها، ثم يظهر شاشة الانفويس. شاشة الانفويس اللي هي هذه الشاشة التي يتم فيها إدخال بيانات الدوكمنتس أو الوثائق أو الانفويسز التي نريد أن ندخلها. إذن هذه هي مجموعة البروسيدرز الموجودة في المين أو تحت الموديولز، والتي يمكن التعامل معها واستخدامها من أي مكان داخل البرنامج. لنذهب الآن إلى شاشة اللوجن. شاشة اللوجن، عندما تفتح شاشة اللوجن لنرى ماذا في هذه الشاشة من أكواد. دبل كليك على الفورم أو على النموذج سيظهر لي جميع السب روتينز أو الأكواد الموجودة على هذه الشاشة. ابتداء سوف أتحدث عن الكود الذي يحدث على النموذج بمجرد فتحه. إذن النموذج اللي هو اليوزر فورم، لنرى sub user form underscore initialize و user form underscore query close، ثم بعد ذلك text bus هو هذا text box اسمه text bus، exit click exit هذا هو exit، وهكذا. إذن يوجد على النموذج two events أو حدثين. الحدث الأول initialize عند بداية تشغيل الشاشة لأول مرة. ماذا يقوم البرنامج بتنفيذه؟ dim I as integer، تم أخذ متغير بأنه integer. unprotect وبرو، unbrew وبرو هما البروسيدرز التي تحدثنا عنهم. unbrew سوف يقوم بفك الحماية عن شيت الداتا لأننا نريد أن نضع فيه أشياء أو نعدل فيه، وعند الانتهاء سيقوم ببرو حمايته مرة أخرى. ماذا يقوم هذا الإجراء؟ بمجرد تشغيل الشاشة سيقوم بملء الكومبو بوكس بكل اليوزر نيمز الموجودة داخل السيستم. إذا أنت كمبرمج ستقوم مثلا على سبيل المثال لو هذا البرنامج سيتم استخدامه عن طريق 3 أو 4 أشخاص، ستقوم بإدخال بيانات هؤلاء الأشخاص. سوف أدخل هنا شخص جديد، انظروا ماذا حدث. لم أستطع أن أدخل أي شيء لأن الشيت محمي. سأقوم بفك الحماية unprotect وكلمة السر capital SH ثم OK، ثم أعود مرة أخرى وأكتب سامي ولن أضع له أي باسورد.
إذا أضفت سامي. إذا الأشخاص الذين سيعملون على هذا البرنامج هو الأدمن وأشرف وسامي. وسامي وضعت اسمه، وإذا كان عندي أكثر من شخص أستطيع أن أضيف هؤلاء الأشخاص. لنعود مرة أخرى. إذا في هذه الحالة ماذا سيقوم البرنامج بتنفيذه؟ عندما تقوم الشاشة بالفتح لأول مرة for i بتساوي 4، سيبدأ من السطر الرابع sheet data dot range A العمود A and row count end XL up row، يبقى سيبدأ من 4 وحتى النهاية، ومن 4 حتى 6. next i ماذا سيقوم بتنفيذه داخل هذه اللوب؟ comp id هو هذا الكومبو بوكس اسمه comp id dot add item سوف يضيف جميع البيانات الموجودة في العمود A و I اللي 4 ثم 5 ثم 6. سيضيف داخل الكومبو الأسماء الموجودة في هذا العمود. ثم بعد ذلك command clear underscore click. command clear هو هذا الزر اسمه command clear. underscore click إذن هو بروسيس، هو هذا البروسيس command clear underscore click. إذن بعد أن يقوم بتحميل هذه الأسماء في الكومبو بوكس كأننا بالضبط ذهبنا إلى زر كلير وضغطنا عليه كليك، سيقوم بتنفيذ هذا البروسيدر. ماذا يقوم هذا البروسيدر بتنفيذه اللي هو زر كليك؟ كأني ضغطت عليه أي الشاشة دوت كومبو اي دي اللي هو زر الكومبو بوكس فاليو يساوي لا شيء. إذا حدث إن كان في أي اسم هنا يتم تفريغ الكومبو بوكس تماما. text pass دوت فاليو بيساوي لا شيء أيضا، إذا كان هنا أي اسم أو أي كتابة تم تنفيذها أو أي شيء موضوع يتم تفريغه تماما. ثم combo id دوت set focus ثم يضع المؤشر داخل الكومبو بوكس وينتظر، ويضع المؤشر داخل set focus أي يضع المؤشر على الكومبو بوكس وينتظر، بحيث أن عند الضغط على لوحة المفاتيح مباشرة سيتم كتابة أو اختيار الاسم من الكومبو بوكس. نكمل. ثم برو سوف يقوم بحماية الشيت. بنقوم بتنفيذ ذلك. نشغل الشاشة. إذا ضغطنا هنا نلاحظ أن المؤشر وقف في الكومبو بوكس. أدمن أشرف سامي أخذ كل المجموعة ووضعهم هنا. لو افترضت أني أخذت أي شيء وكتبت هنا أي شيء بالضغط على زر كلير يقوم بالمسح وتفريغ الشاشات. الإكس لا تعمل. سأعود مرة أخرى لشاشة البرمجة وأغلق من الداخل. إذن بهذا وصلنا إلى شرح الكود الموجود عند الانيشلايز للشاشة، عند بداية فتح الشاشة. أيضا يوجد على الشاشة كيوري كلوز. ماذا يفعل الكيوري كلوز أو الايفنتس أو الحدث كيوري كلوز؟ هذا الحدث يغلق تماما الإكس. لو لاحظنا أن عند تشغيل الشاشة بالضغط على الإكس لا يمكن إغلاق الشاشة، لا نستطيع إغلاق الشاشة. كيف فعلنا ذلك؟ فعلنا ذلك عن طريق هذا الايفنتس أو الحدث على اليوزر فورم. فاليوزر فورم نختار من الحدث هنا كيوري كلوز، ثم نكتب هذا الكود if close mode يساوي 0 then cancel تساوي true. if close mode تساوي 0 then cancel تساوي true، أي يجعل الترو أو الكانسل هي الواقع أو الفعلي الترو للكلوز مود. يبقى الكلوز مود الإكس لا يمكن تشغيلها ولا يستطيع أحد أن يغلق الشاشة عن طريق الإكس، وهذا ما نريده، لأنني لا أريد أن يخرج خارج هذه الشاشة إلا إذا دخل بلوجن أو يضغط على إكزيت ويخرج من البرنامج تماما، لكن لا يغلقها بهذه الطريقة. إذن حتى الآن قمت بشرح الأكواد في this workbook، وألقيت النظرة على جميع البروسيديرز الموجودة في المين والتي يمكن استخدامها من أي مكان داخل البرنامج وسنستخدمها كثيرا. ثم قمت بشرح
الكود الخاص بشاشة أو نموذج اللوجن على الفورم فقط حتى الآن في حدثين initialize والكوري كلوز. إن شاء الله سنكمل في الحلقة التالية بإذن الله جميع الأكواد الخاصة بالتكست بوكس وبزر الإكزيت وبزر الكلير، وقد قمنا بشرح الكلير أيضا، ثم الكوماند لوجن وهو هذا الزر الذي يدخلنا إلى البرنامج إن شاء الله، ثم change pass كليك اللي هو هذا الزر الصغير الذي يسمح لك بتغيير كلمة الباسورد. بهذا نكون قد أتينا إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله، وكما قلت سنكمل في الحلقة القادمة بإذن الله شرح أكواد شاشة اللوجن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.